ريشة وبندوشة وميلة تفهموا على الخدمة يتنقروا، عايشين ديما في les problèmes. كل عشية كاينة قضية تسطح بلية يتلايموا عليها الجيران. في الباطي ما داير بحيرة مخليهم في حيرة، ما على بالوش واش حاب يدير. ريشة حياتها ماشي سعيدة، تعس فيها مفيدة اللي منها دايما نتغير. قهوة ولا حليب؟ قهوة. ريشة ما تبقاش دوري قدامي، أني نحب نشرب قهوتي بلا سكر. بهندو بلعت ولا قعد ذهبي والله ما شفته. وكيف درك نبقى chômeur؟ الناس راهم يضحكوا عليك انت. ضحكوا شبعوا ضحك كي سمعوا بيا démissionnit على جالك. انا اللي حاوزوني وضيعت مستقبلي على جالك يا مدام. كيفاه؟ المديرة تاعك هي اللي قالت لي لو ما جاتش مدام بندو ما راناش في les problèmes هذو كامل. على بالك تعجبني كي تفهم واش يساعدك. عم قبلوا الريشة في السبيطار. بسم الله الرحمن الرحيم. واش بيها تاني accident ولا مرطه؟ ربي برك. هاي abonnée تاعي دبرت لها خدمة، درت لها pub gratuite دخلتها تخدم. سما انتم حابين تقتلوني هكا، انت تدبري لها خدمة وبليجي عليا ندير لها هكا باش ما تفيقليش بلاني نحفر لها. خمي قلبتها لي بروفيسيره لابسه الطابليه في السبيطار وتقولي لي خمي. privé ولا عند الدولة؟ privé ومولاتو صاحبتي. تسمى وشنو؟ الخبزة تاع ريشه اي في يدك يا مفيدة. انا حطيت les CV تاعي partout راني نستنى و promet ليا. وانا ما حطيتش ال CV تاعي معاك. علاه مهبوله؟ باندو شخشوخت اختك وشهريه مرتك اما يدومولكش، غير روح جري على عمرك. نقول لك حاجة، انا كنت نتحاوز الصباح من خدمة العشية نصيب خدمة واحدة اخرى. من نهار بديتي لي الدعاوي تاعك غلقتيها في وجهي يا لطيف. وين رايح؟ رايح للمسجد ندعي عليك en live. أنا شفت خوك واقف عند باب الجامع. إيه باندو ابن السلالة تاع باندو يطلب وين في الجامعة؟ لا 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 نوضي جيبي لي جلابة، اني جلابتي نوضي. هيا نعطي لي واش من جامع قاعد يطلب. علاه تاني؟ والو يا اختي نرمي عليه 100,000 الطاسة، عيب واش تقعد الطاسة فارغة. خوي ما تحشمش، احكم. والله يحكم يخلي برك. يا يحكم. لا تحلفي، لا ما تزيديش تحلفي عليا يا مفيدة اختي. هاي 10 ملايين. ربي يخليك يا مفيدة اختي. قلتها لها هذيك الغولة تاعي اللي في الدار، قلت لها انا اختي مفيدة ما تسمحش فيا. هلا واش تقول لي؟ تقول لي هذيك اختك مفيدة تتهلا في دارها قبل، تتهلا في راجلها هذاك اللي يبان طلاب وموسخ ومبهدل قدام الناس. هي قالت لك هيك؟ والله غير قالتها لي. وانت قلتها لي بلا ما حشمت. ما لا عاود اقلبها لها، قول لها راجلها هو اللي طلاب وهامل، سمعت ولا لا؟ famille باندو كامل كرهته في سبتها، اللي يسالوا الدراهم، يسالوا حفنة تاع ملح، اللي يسالوا حسيفه. واش راح نقول لك؟ خلي ما تخلينيش نزيد نهضر. خلاص مفيدة ما ديريهاش، خلاص ما ديريش عليها مهبوله على روحها هذيك déjà يتغير من la famille تاعنا. باينة. surtout انتي تكرهك واحد الكره. جيب لي الباليه هذيك اللي وراك دوك نهبط لتحت نقلبها تحبني بالسيف، نرقدها في السبيطار ولا ما تعرفش مفيدة شكون. مفيدة خلي خوك اخي تعرفيني. درك نهبط عندها على بالك واش ندير لها؟ ونقول لها مفيدة اختي اعطاتني 30 مليون باش نرفد روحي. فهمتي؟ من القنطه تطلع للسبيطار بلا ما توشيها. انا عطيته ابتداء يا خويا، علاه تبقى طالعه هابط وتدي في الهضرة وتجيب؟ طلقها. طلقها. مازلتي تخمم؟ يا طلق. وين كنتي؟ رحت سنيت contrat. سنيتي contrat؟ ايه. مع من؟ مع سبيطار privé اسمه ربي يجيب الشفاء. انا تاني عيطوا لي وشي ما قعدتش باش نروح. شكون هذو اللي عيطوا لك؟ يخي قبيلة برك وانت تشكي. السبيطار تاع الدولة ويسميوه سالم مجرب وما تنساش الطبيب. بندو واش بيك تهدر هك؟ اعطيني طلباتك ليه قبل ما نطلع la terrasse، راح نفقد الامل في الحياة ويتغمضوا عينيا. راك تعود ديرها. ديرها يا ريشه. اللي زرع الريح كل يوم يحسد غير غبارو، كل ما يعطر يطيح من فعاله وظلام نهارو. وقيل كيما قالوا لي دورتها فن زنقاوي. زنقاوي زنقاوي. انا عندي موهبة خو وما ندفنهاش. العبد اللي راه تشوف فيه قدامك مقبره تاع مواهب. تدخل داخل على بالك مع الدخلة à gauche واش تلقى؟ تلقى الشعر والنثر. شو؟ ايه هذو دفنتهم ça fait beaucoup. la gauche اللي مشيت فيها زيد دور à gauche واش تلقى؟ تلقى الرسم والنحت. هذو دفنتهم ça fait beaucoup beaucoup. ثاني. ايه. تزيد تهبط مع الهبطه تجيك à gauche. واش تلقى تما؟ ايه الغنى و la chorégraphie. كوريغرافي هذو ثاني beaucoup. هذو beaucoup plus. معلوم. ايه. معلوم. ما بقى لي والو، بقى لي شوية سيناريو مسكين راه يلقف، وبقى لي اللحن تموتي انت وتموتي انت ونعيش انا. تموتي انت وتعيش انت. bien sûr. تسمى انت قتلتهم كاع باش تعيش انت. والله والو يا mais انت انت قتلت les beaux-arts انت. والله والو يا مان، انا ما قتلتش، انا دفنت برك، دفنت وبكيت عليهم، mais شكون اللي قتلهم؟ اعداء الفن. حياة اسمح ربي ونعيط لجدك. اسمعي زربي سقسي لي les fans تاعك، واحد qui suicidé و l'assurance تاعو مازالت حيه، مرتو تخلص عليه ولا والو؟ مانو شوف انا راني مقلق اليوم، تعمل مزية روح لنا في الزنقاوي تاعك، تغلط ريبك معاني. خبي سرك يا الغافل وقرا حدرك، لا تبوح بسرك للغير، الناس طول الكلام والحيط بودني. روح الشيخ هكذاك.